الدراجة اللي جامعه بين ال road و off-road، اللي عندها قدره عالية باش تمشي مسافات طويلة في طريق مختلفة بسرعات عاليه. كنا نقولوا عليها من ارخص الدراجات النارية في المغرب ومن اقواها. بينيلي TRK 700، وحققت مبيعات خيالية في الاسواق الاوروبية والاسيويه وشمال افريقيا. موتورة واعره، مهيابه، مخدومة مزيان، الشكل ديالها تبارك الله. كيجيو فيها اربعة ديال اللوانات. بالنسبة للسرعة القصوى ديالها، غادي تكون التجربة ديالها في ارض الواقع وانتم اللي غادي تحكموا. ونزيدكم، هادشي هذا كامل بالثمن جد جد منخفض. بالنسبة للثمن ديالها اللي هو، باش تجي تعرف على الدراجة النارية اكثر، ما عليك الا تدخل القناة ديالي على اليوتيوب اللي هي River Rider Number 1، او تدخل القناة ديالي على فيسبوك اللي هي River Rider Number 1، وغادي تجبر فيديو اللي فيه شرح مبسط ومفصل على الدراجة الناريه، وايضا فيه كذلك test drive وفيه كذلك top speed. كان معكم River Rider، وكيف العادة ديما استفاده. تشاو.